décomposition d'un projet en tâches ne doit être ni trop détaillée ni trop sommaire. ما تكونش بيان ديتايي بزاف باش ما تكونش كومبلكس وما تكونش عاوتاني سومير يعني صغيره ولا ما كتعطيك لو ديتاي. دونك خصها تكون ديتايي suffisant pour que facilite la gestion de travaux de chantier. Les activités de courte durée sont regroupées. La finesse du découpage sera fonction de la destination du planning. Les tâches اللي هما يعني ممكن تجمعهم ما غتجمعهم bien sûr. دونك بلانين غروس مايل يعني غادي نشدو فيه لي غرون طاش. هذا شكون كيحتاجو لي زارشيتكت ما كيدخلوش في لو ديتاي ديال البلانيفيكاسيون، انما كيبغي واحد البلانين اللي كيعطيه فكره على البروجي. دونك تيقول لك عافاك صايب لي بلانين غروس مايل يعني فيه لي غرون طاش. مثلا هو في او نيفو تاع التيراسمون تكتب تيراسمون صافي، هذا غروس مايل. اما اللي كنتي خدام معايا في البلانين جورنالير راه التيراسمون كيفياش خاصك تقول لي واش ديبلي واش رومبلي واش تيريفاكيي واش ديكاباج. دونك كاين البلانين غروس مايل هو اللي فيه العناوين الكبيره، دونك سولمون لي فاز امبورطون دي بروجي. échelle de temps le mois ou la semaine يعني l'échelle غيقول لك par mois ولا par semaine. اما الا مشينا للبلانين ديكزيكسيون دي طرافو بلانين دونك بلانشمون دي طاش هو اللي كتكون في الشونتي. هنا في هذه الحاله غادي يكون بلانين ديتايي بار طاش. échelle de temps هو لو جور. الا شفت معايا مثلا بلانين جورناليير هذا غيحتاجوه الناس اللي كيديروا كونديكتور دو طرافو في الشونتي ولا كيحتاجوه بزاف. دونك هاد لو بلانين جورناليير خاص يكون فيه لي طاش سون ديتايي اون اوبيراسيون اليمونتير و ليشيل ديال لو طون هو لور. يعني بارفوا كنشوف الدراري كيديروا لو جور ولا الا كنتي كدير بلانين جورناليير لونيتي ديالو هو لور ماشي لو جور. Alors, mettre en évidence les étapes clés du projet, remise des plans importants, mise hors d'un bâtiment, modification de la circulation sur une chaussée, essai technique. Donc, هادو ممكن يتزادوا عندنا في البروجي. بيان سير بانك انت في بلانين ما يمكنش دير كلشي لان بارفوا كتكريا دي طاش جديده ولا. الوغ لا بارتي الثالثه ليلابوراسيون دان بلانين. هنا دونك انا بغيت نقاد بلانين. واحد لا كيسيون كيجيني مهم بزاف، تقول لي عافاك انا اللي بغيت نقاد البلانين اشنا هما لي دوكيومونطاسيون اللي خصني نعتمد عليهم. هاد لا ريبونس اي تري امبورطون. كيل سون لي دوكيومون نيسيسير pour élaborer le planning. انا خدمت مع واحد لونتربريز طلبوا لي نقاد لهم بلانين. شنو خصني يكون عندي باش نقاد البلانين؟ بيان سور انا غنعطيكم انا ديك اون ديتاي مي قبل ما نقرا هادشي بيان سور بانه باش تقاد البلانين غادي يخصك لو ميتري، غادي يخصك سي بي اس، ويخصك واحد لي دي كومبلي على البروجي. يعني انا باش يكون عندي واحد لي دي كومبلي على البروجي خاصني نقرا مزيان سي بي اس لو كايي بريسكريبسيون سبيسيال باش نعرف لي طاج كل طاج شنو هو الماتيريال ولي بارامتر ديالها ونعرف ديلي كونتراكتيال. يا اما غيكون عندك في سي بي اس ولا غيكون عندك في الار سي في لو ريغلومون دو كونسلطاسيون. دونك انا ملي غنعرف هاد جوج حوايج هادو خصني نعرف لو ميتري، يعني خصني ناخذ لي بلون ونقراهم سي لي دي ديفيكولتي وهكا، لان البلون ممكن يكون البلون د ماس يبين لك بان ديك لا زون اللي فيها انت راها مثلا عندها بروبليم في لا سيركيلاسيون. دونك ملي غتكون انت جايب الماتيريال جايب ماتيريال جايب لي زيليمون بري فابريكي ولا غتاخذ بعين الاعتبار هادشي هذا. دونك خصني ناخذ لي بلون نقراهم وخصني الميتري. هنا غنقدر انني نصايب البلانين. دونك انا تيقول لي لي بلون كاملين دي سي او، لي بلون ديكزيكسيون ديال البيرو ديتود، خصنا لا بلون ديال كونسيبسيون ديال الاركيتكت، وخصنا لي بلون ديكزيكسيون بيان سور ديال البيرو اللي فيهم لي بلون كوفراج، لي بلون بتو ارمي، البلون بري، الكليماتيزاسيون سانيتير، هادشي كامل. سي سي ا بي كاي دو كلوز ادمينستراتيف بارتيكولير غادي ناخذ منه دي لي كونتراكتيوال، غناخذ منه لي كلوز دانتيربيري، يعني اللي كان عندك مثلا شي انومالي صبات الشتاء وما كاينش خدمه ولا شنو غدير لونتربريز. دونك غادي يكونوا في سي ا بي. عاد لي بيناليتي دونك سي تي بي كاي دو كلوز تكنيك بارتيكولير في لو ديتاي دي بريستاسيون لي ليميت لي نيفو دو كاليتي اكسترا. Alors autre chose, le devis quantitatif.
اللي هو سميتو انا المتري. بيان سور انا ما كنحتاجش المتري اون ديتاي، داك الطول في العرض انا ما كتهمنيش، ولكن كتهمني لي كونتيتي. دونك هاد الاسم اللي عطاوه هما هو اللي بريسيزومون خاصني انا في البلانين. يعني حسب ما نقولش خاصني المتري ولا لافومتري، غادي خاصني لو دوفي كونتيتاتيف. بيان سور بان لو دوفي كونتيتاتيف هو لو فروي ديال لافومتري، ما يمكنش نصايب دوفي كونتيتاتيف الا ما كانش عندي لافومتري. عاد بيخصني لو بلانين انفلوب. شنو هو لو بلانين انفلوب؟ هذا هو اللي تيقادو البيرو دارشي، يعني كيقاد واحد البلانين غروس مايل، يعني البلانين بالعناوين الكبرى. مثلا انت يعطيك الدوغي ديال البروجي كامل، تقول فوالا مثلا الشهر الاول تكملوا لي الفونداسيون، الشهر الثاني تكملوا لي الار دي سي، والشهر الثالث تكمل لي البروجي كامل. هذا كيتسمى لو بلانين انفلوب، يعني كيجمع لك البروجي كامل كيجمعوا لك. بيان سيغ هو ماشي اون ديتاي، وبيان سير انك ممكن تعاود تموديفي كيلكو بار شي حاجه فيه، ولكن كيعطيك لي غروس مايل. هي لو بلان جينيرال دو كورديناسيون ديال لوبيسي. دونك فوالا لي paramètres qui vous aident pas à pas pour gérer ou bien pour élaborer le planning. Alors obtenir les renseignements nécessaires des maîtres d'ouvrage, les contraintes d'ordonnancement, des chantiers particuliers ولا لأن parfois يكون le maître d'ouvrage عنده واحد البوزوان، تقول فوالا عافاك مثلا ما ديرش لي ستوكاج ديال الماتيريال كامل حيت غتبلوكي لي الطريق ولا غتعمر لي الشونتي ولا، يعني تيكونوا دي بارامتر سيبلي بار لو ميتر دوفراج. فهاد الحاله انت ما تقدرش معاكين ديرهم كاملين. دونك خصك ديما ما ديرش البلانين تشوف واش كاينين دي كونترينت ديك élaboré par le maître d'ouvrage. Dresser la liste du lot et des cours d'état correspondants، يعني تحط كاع لي زانترفينون دون لاك دو كونستروير، شكون هما المتداخلين في عمليه البناء كامل تحطهم، البيرو ديتود، لاركتيكت، لونتربريز غروز اوفر، لونتربريز تاع البلامبري، لونتربريز تاع السكوند اوفر، لونتربريز تاع الجليج، لونتربريز تاع الفايونس. دونك توت لي زانترفينون دون لاك دو كونستروير، و بيان سور خصك تحط كاع لي تاش اللي غيديرو. Alors définir un planning enveloppe des projets à partir au délai contractuel et de délai apparaître que les grandes phases de délai, l'intermédiaire date charnière et le cas échéant. C'est un planning très simple ne faisant apparaître que les grandes phases des projets. Le planning enveloppe déjà نشرحته. Donc la durée des phases principales des grosses œuvres estimée, c'est un ratio. Alors on prévoit que l'exécution des secondes œuvres après l'achèvement des grosses œuvres. Donc يعني هذا comme ratio، يعني غير يعني تقريبي، يعني غير ratio تيقول لك 6 mois pour les bâtiments collectifs، وعندنا 4 mois pour les maisons individuelles، وعندنا 3 mois pour les constructions scolaires. هذا تقريبا راسيو ممكن نخدم عليه. غيجيكم الكونستركسيون سكولير قل من لي ميزون انديفيديال، بويسك لان لي كونستركسيون سكولير ما تيكونش فيها التعقيدات بزاف، غير لي كلاس. اون بريفوا 2 سيمين دانتيرومبري، يعني اللي كانت الشتاء ولا شي حاجه غادي نزيد واحد 2 سيمين ممكن يوقع فيها الروطار. اون هيفير et on neutralise le mois d'août. On prévoit également un mois en fin de chantier pour alias d'hiver et pré-réception. شنو هما les alias؟ les alias هما les risques اللي ممكن يوقعوا وممكن ما يوقعوش. دونك on va ajouter un mois، غنزيدو واحد الشهر ممكن يوقع شي ريسك ولا توقع شي انومالي ولا موديفيكاسيون في الطرافو ولا احتياط. دونك هذا سي اكزومبل تاع البلانين. كنلاحظ بانه عندنا لي طاش، كل طاش عندها ديغي ديالها سيمين ولا موا، بحال هنا عندنا لو موا، وكل طاش هاد لونغور ديالها كتمثل الديري، وعندها دات دو ديبي وعندها دات دو فان. غنلاحظ بان عندنا دو تيب ديال لي طاش كنلونوهم اون غرا و طاش نو. هذه اللي اون غرا كتسمى طاش كريتيك، بمعنى انها ما كتقبلش روطار نهائيا، وهاد 13 اللي ملونه بهذا اللون كتسمى طاش نون كريتيك، بمعنى انها كتقبل روطار، ممكن تعطلها ولا عطلتيها ما غديرش ليك ان روطار في لو بروجي نهائيا. يعني لي طاش كريتيك هما طاش اللي الا عطلتهم غندير ان روطار في البروجي، وهاد لي طاش هادو كيتسموا طاش نون كريتيك، بمعنى انك انت لا عطلتيهم ما غديرش ان روطار في لو بروجي.